أكبر الله أكبر لله الحمد. الله أكبر عدد من أحرم من الميقات ورفع بالتلبية الأصوات. الله أكبر عدد من طاف بالبيت العتيق وعظم الحرمات. الله أكبر عدد من وقف بعرفة وسكب العبرات. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد. أيها المؤمنون የተከበራችሁ አማኞች ይህ ቀናችን የደስታ ቀን እንደዚሁም ኸይራቶችን የምንከስብበት ቀን ነው ማለት ነው። ይህ ቀን አላህ Subhanahu Wa Ta'ala የምናልቅበት ላኢላሃ ኢላላህ عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة بسعيها راضية في جنة فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.